واش كاين تاني nouveauté à part من السمانه اللي فاتت؟ في هاد السمانه انا صرات لي que صبغت شعري. آه oui. وليت شايب. نحينا نشوف، انا مازال ما شفتش. مازال ما تصور، مازال ما شفت، نحي. مازال ما شفت en vrai. نحي نحي. Regarde. ياها. Classe. انا جايدن سميث، على بالك Ouais. L'équipe لا يسمعوا فينا راهو كيما جايدن سميث، الا تشفى واحد المرة جايدن جايدن سميث صبغ شعره. جايدن سميث c'est le fils. Fils تاع ويل سميث، هاك سوا سوا هاك. بك وانا حواجبو.